Pour bien s'entendre, il faut bien s'écouter. Rendez-vous sur M, la petite radio du Grand Maghreb. متتابعي راديو ام، ازول فلاون، صباح الخير عليكم في عدد جديد من Offshore. اليوم نستضيف المحامي، الرجل السياسي والمناضل في حقوق الانسان، الاستاذ مقران ايت العربي. مرحبا بك استاذ. شكرا على الاستضافة. أزول فلاون، أزول وادي غادي توالي، أزول وادي سلان، صباح الخير للجميع. شكرا تنميرت أستاذ. أمس هز خبر اعتقال المجاهد الأخضر بورقعة الرأي العام الجزائري، كيفاش تفسر اعتقال هذه الشخصية التاريخية؟ حاجة الأولى لازم نذكر أن الأخضر بورقعة كان رائد في جيش التحرير الوطني، بعبارة أخرى كان مجاهد. وبورقعة من الوقت اللي عرفته ودائما يعبر على الافكار نتاعو، يعبر على الاراء نتاعو، يتكلم بكل حرية بكل وضوح كضابط سامي في جيش التحرير الوطني، ولكن كمواطن. واصبح حتى الان خلال الثورة السلمية اللي انطلقت في 22 فبراير يتكلم في كل مرحلة. البارح حقيقة وصلنا اخبار انه تم القاء القبض عليه. أنا سمعت ككل الناس أن الأخضر بورقعة ألقي عليه القبض، من طرف من؟ وشنو هي الأسباب؟ علاش قبضوا عليه؟ إلى حد الآن ما عندنا حتى معلومات، وإذا كان أي معلومة أنا مستعد باش نعلق عليها وباش نجاوب على الأسئلة. المعلومة الأخيرة هي من طرف الصحفي فضيل بومالة اللي هو قريب من شهادة الشخصية التاريخية الأخضر بورقعة ومن العائلة. اليوم صباحا نشر في الصفحة الرسمية تاعو فيسبوك وقال أنه نفس السيارة ونفس رجال الأمن اللي جاو داوه أمس اليوم عاودوا ولاو رجعوا للعائلة وطلبوا منهم ملابس الأخضر بورقعة، أدويته وبطاقة التعريف الوطنية الخاصة به. والمعلومة اللي قالوها لهم أنه تم اعتقاله تحت أمر وكيل العسكري. بناء على هذه المعلومات ما نظنش أن الأمن حضر للبيت يأخذ الأدوية لفترة قصيرة مثلا باش يفرجوا عليه اليوم وإلى غدوة. نظن ما دام كاين تعليمات من طرف الوكيل العسكري بالبليدة، معناه رجال الأمن رايحين يقدموه للوكيل العسكري، والوكيل العسكري لا شك يقدموه لقاضي التحقيق، وقاضي التحقيق رايح يحقق معاه، يوجه له تهمه، مانيش عارف واش من التهمة، مانيش عارف واش هي الوقائع. الى حد الان ما عندنا حتى خبر علاش تم القاء القبض على الاخضر بورقعه. ومن ثم اذا كان حقيقة الاخبار اللي تنشرت ان الوكيل العسكري هو اللي امر بإلقاء القبض ثم يأمر بالمتابعة، لا شك أن المتابعة تكون أمام المحكمة العسكرية بالبليدة. نعم، ولكن قانونيا أستاذ، هل يمكن اعتقال هكذا أشخاص، شخصيات وطنية وآخرون بسبب على ما يبدو آرائهم وأفكارهم؟ قانونيا هل يمكن هذا؟ مشكل الجزائر ليس وليد الأمس وليس وليد اليوم، مشكل الجزائر منذ الاستقلال حتى اليوم. القانون شيء والممارسات شيء آخر. لما ناخذ الدستور، لما ناخذ القوانين، لما ناخذ قانون الإجراءات الجزائية، القوانين كافية لضمان الحقوق، ولكن القانون يوضع للواجهة، يتدرس في الجامعة، يستعملوه المحامين في المرافعات، ربما يطرح في المحافل الدولية حتى يقال أن الجزائر بلد القانون ودولة القانون، لكن الممارسات شيء آخر. القانون يمنع تماما إلقاء القبض على شخص بدون إذن من القضاء. هل كان إذن من القضاء؟ ما كاش إذن من القضاء، أنا ما على باليش، لكن الإذن من القضاء لابد أن يبلغ للمعني. يوجد إذن من القضاء لأنه العائلة تاعو وصفت هذا الاعتقال باختطاف أمس. الإذن من القضاء لازم يتبلغ للمعني بالأمر، لازم يطلع عليه قبل اتخاذ أي إجراء، لازم يشوف باللي كان أمر بالإحضار أو بالقبض، واش من السلطة اللي صدرت الأمر أو التعليمات، ثم ما هي الأسباب، بعد ذلك يتم إلقاء القبض على شخص. من ثم القانون يمنع تماما إلقاء القبض على مواطن جزائري أو حتى أجنبي خارج الإطار القانوني، والإطار القانوني لابد يكون إذن من القضاء أو أمر من القضاء. إذن كان أمر ما كاش أمر ما على بالناش، لكن الأمر كان لازم يتبلغ له، لازم يطلع عليه ولازم يقراه ولازم يكون محضر أنه بلغنا له الأمر اللي بموجبه تم إلقاء القبض عليه. الآن ما دام هناك معلومات على أنه يقدم للنيابة العسكرية وأن الآمر بإلقاء القبض هو وكيل الجمهورية العسكري، فلا شك أنه يحال على المحكمة العسكرية. لكن ما هي الوقائع، ما هي التهم، إلى حد الآن ما على بالنا بحد شيء. باش نلخص كلامي، لو كان نطبق القوانين الحالية الموجودة، ما كان لا إلقاء القبض على شخص بدون إذن من القضاء، ما كاش إلقاء القبض على شخص بدون وقائع واضحة وثابتة تتبلغ له، وما كاش إلقاء القبض على أشخاص بسبب الراية الأمازيغية اللي الدستور يضمنها ويحميها. نعم أستاذ دوسي. من ثم لو كان سمح بكلمة واحدة. نعم تفضل. في بلادنا القانون شيء، الممارسة اليومية شيء آخر. وإذا تحدثنا سياسيا، بما أنك رجل سياسي أيضا، في أي إطار تدخل هذا اعتقال الأخضر بورقعة قبل أن نمر إلى الاعتقالات الأخرى؟ في أي إطار يدخل سياسيا، قراءة سياسية؟ من الناحية السياسية البحتة لا يمكن إلقاء القبض على شخص خارج الإطار القانوني، لأن السياسة تسير بالقوانين، والسياسة تخضع للقوانين، والسياسة تخضع للأعراف، والسياسة تخضع للتقاليد. ما كاش سياسة هكذا بدون قوانين. ومن ثم من الناحية السياسية البحتة ما نقدرش نأول، ما نقدرش نشرح، ما نقدرش نقول كيف، وإنما فقط من الناحية القانونية النصوص القوانين الموجودة. نكرر مرة أخرى، ما كان حتى سلطة إلا في حالة التلبس، وحسب الأخبار الأخضر بورقعة ألقي عليه القبض في بيته وليس في مكان آخر. نعم. إذن خارج حالة التلبس في بيته أو أمام بيته، ما كانش في حالة التلبس بجريمة من الجرائم. من ثم لابد أن يكون هنا إما أمر مكتوب من القضاء أو إذن مكتوب من القضاء. خارج هذا الإطار فهو قبض تعسفي بصفة عامة، وهو إلقاء، وهو تحكمي. ومن ثم أنا دائما نرجع أن المشكل في بلادنا في كل المجالات السياسية وغيرها ماهوش مشكل القانون، ماهوش مشكل الدستور، المشكل هو مشكل الممارسات اليومية. علاش؟ لأن المسؤولين حتى الآن يعتبروا أن القانون يطبق على الآخرين وما يطبقش عليهم، حتى الأسابيع الأخيرة وين بدأ القانون يطبق على البعض. ومن ثم المسؤول لما يقول احنا دولة القانون ربما يامن بهذه الفكرة، لكن في الممارسة تاعو اليومية ما يخضعش للقانون. دولة القانون تعني أن كل إنسان، كل مسؤول، من حارس في البلدية إلى رئيس الجمهورية، كلهم يخضعوا للقانون، كلهم تحت القانون، كلهم متساوون أمام القانون. لكن في بلادنا شيء آخر. حتى وقت قريب قبل 4 أشهر قاضي التحقيق استدعى رئيس دائرة كشاهد وليس كمتهم، حدث ما حدث لقاضي التحقيق، قال له كيفاش تجرأت تستدعي قاضي التحقيق بدون رخص، بدون إذن، بدون كذا. يقولوا أن أقوى رجل هو قاضي التحقيق، لكن في بلادنا للأسف الشديد فالجميع يخضع للتعليمات، والعدالة الجزائرية ما زالت عدالة الليل، ما زالت عدالة الله غالب، ما زالت عدالة التليفون، ما زالت عدالة تؤمر وتستجيب للأوامر. وكل ما يقال اليوم على أن العدالة الجزائرية مستقلة ما هو إلا نكتة. نعم، سوف نعود إلى هذه النقطة، نقطة حركة القضاة والمحامين، ولكن قبل ذلك أود أن نتكلم عن معتقلي الرأي، وخاصة معتقلي الراية الأمازيغية، ما يسمى بمعتقل الراية الأمازيغية. منذ أسبوعين تم اعتقال ووضع في الحبس المؤقت 16 شاب في الأسبوع الماضي، واليوم في محكمة سيدي محمد وين كنت أنت متواجد اليوم صباح أستاذ، سيتم أيضا تقديم 16 متظاهر آخر. إذا عندك معلومات على حول الموضوع. ما هو العلم؟ ما هي الراية؟ العلم يمثل السيادة الوطنية، والراية ترمز لشيء من الأشياء، لأن هناك رايات، ما كاش راية واحدة. فالراية الأمازيغية ترمز للثقافة الأمازيغية، والثقافة الأمازيغية والتاريخ الأمازيغي ليس في منطقة القبائل فحسب، ولا في الأوراس أو منطقة مزاب، ولا في الجزائر فقط، بل تضم كل المناطق الأمازيغية الناطقة بالأمازيغية والتي لها تاريخ أمازيغي. فهذه الراية ترمز للثقافة، هذا جانب. الجانب الثاني، الدستور لما يتحدث في الديباجة عن عناصر الهوية الوطنية، من بين هذه العناصر الأمازيغية، والراية ترمز لعنصر من هذه العناصر. وبالتالي احنا استغربنا أولا كرجال قانون، ثم كمناضلين، كيف يمكن إلقاء القبض على جزائري لأنه رفع راية تسمى الراية الأمازيغية. وأخطر من ذلك المتابعة على أساس أن هؤلاء الناس اللي رفعوا الراية الأمازيغية قل أنهم قاموا المساس بالوحدة الوطنية، بينما القانون، هذه المادة 79 من قانون العقوبات، القانون لما يتكلم عن المساس بالوحدة الوطنية لازم تكون بأشياء ملموسة، بأشياء مادية، كإنسان يرفع سلاح. ضد سلطة الدولة، كإنسان يحرض مجموعة من المواطنين باش ترفع سلاح ضد مجموعة من المواطنين الآخرين، إنسان يحرض منطقة باش ترفع سلاح ضد منطقة، هذا يسمى المساس بوحدة التراب الوطني أو الاعتداء على سلطة الدولة. أما مجرد رفع الراية مهما كانت الراية ما يتمكنش في دولة القانون أو عند رجال يفهموا القانون ويطبقوا القانون أننا نطبق على هؤلاء المادة اللي تقول المساس بالوحدة الوطنية بمجرد رفع راية. هذا الجانب الأول. الجانب الثاني، في الأسبوع ما قبل الأخير، الجمعة ما قبل الأخيرة، كان إلقاء القبض على 17 شخص، واليوم عدد كبير كانوا في محكمة سيدي محمد، وكنت متواجد في المحكمة لأكون مع هؤلاء لولا هذه الحصة. ومن ثم عدد لحد الآن ما على باليش بالعدد، من بينهم سيدة، ومن ثم كاين شبان، كاين الناس عندهم عائلات، عندهم اولاد. في الاسبوع ما قبل الاخير تم ايداعهم في الحبس في الحراش. انا توكلت بالنسبة للجميع وزرت الجميع وشفت من خلال الملفات الشيء الواحد هو رفع الراية الامازيغية لا شيء. ومن ثم وضع جزائريين في الحبس بسبب رفع الراية الأمازيغية ما هو إلا استفزاز. هناك من يريد، هناك أطراف تريد أن تستفز. من أجل ماذا؟ ما هو الهدف من هذا الاستفزاز؟ هناك أطراف تريد أن تستفز الشعب، لأن إلى حد الآن السلطة حيرة واش تعمل بهذا الشعب المسالم لكل جمعة راه في الشوارع وفي الساحات بالملايين. وإلى حد الآن السلطة متعودة تتعامل مع المتظاهرين بوسائل العنف، لكن لما وجدوا شعب مسالم، الشعب ما يستعملش العنف، الشعب ما يقبلش العنف، ما عندهمش طريقة كيفاش يحلوا الأزمة. بدل من حل الأزمة عن طريق التشاور، عن طريق التفاوض، عن طريق الاستماع لأصوات مواطنين، عن طريق الاستماع للثورة الشعبية واش راهي تقول، هناك جهات تفضل تستعمل القوة، توضع الناس في الحبس. هؤلاء جميعا راهم في الحبس. السبب الوحيد هو رفع الراية الأمازيغية بالنسبة لهؤلاء، وهؤلاء جميعا نعتبرهم معتقلين نتاع الرأي، معتقلين سياسيين. ومن ثم كل مناضل، كل مواطن جزائري من واجبه أن يطالب بالإفراج عن هؤلاء جميعا بدون شرط وفي أقرب وقت، لأنه ما يتمكنش يبقوا هؤلاء الناس في الحبس. وكاين الناس اللي قبلهم، مثلا أول إنسان عمره 37 سنة، 4 عائلة، عنده 2 ولاد، رفع راية قال لي الوحدة الخامسة، دخلوه في الحبس وحكموا عليه الحاج غرمول. من ثم احنا ظنينا أن السلطة لازم تمشي نحو التهدئة، أنها تهدئ الأوضاع، أنها تقوم بمسائل الإفراج عن الأزمة. ومسألة الإفراج عن الأزمة تمر بطبيعة الحال بالإفراج عن جميع المعتقلين، ما نزيدوش معتقلين آخرين اللي موجودين في السجون لأسباب سياسية، لازم يتم الإفراج عنهم باش السلطة تبين أن لها إرادة سياسية حقيقية لحل الأزمة. وحل الأزمة يمر عن طريق الاستجابة لمطالب الشعب، وبدون استجابة لمطالب الشعب ما يتمكنش تتحل الأزمة، راح تبقى الأزمة. لكن ربما بعض الجهات في السلطة تراهن على الوقت وتقول نحن مقبلين على الصيف، كما قالوا احنا مقبلين على رمضان ثم العيد. نعم الصيف، نحن مقبلين على الصيف، على العطلة الصيفية، لكن الشعب قرر أن يبقى في الساحات العمومية كل يوم الجمعة حتى الاستجابة للمطالب. والاستجابة للمطالب ما هيش حاجة صعيبة، ما تحتاج تكنولوجيا راقية، تحتاج فقط أن السلطة بدل ما تتكلم تسمع للشعب. والشعب واش راه يقول بكل بساطة؟ كاين مطالب تحققت، لا للوحدة الخامسة واستقالة الرئيس، هذا ما نرجعوش ليه، لكن الشعب راه يقول إنهاء النظام ونمشي لبناء الجزائر الجديدة. والجزائر الجديدة لا تبنى على النظام القديم، وإنما تبنى من طرف وجوه جديدة، من طرف الشباب خاصة. والجزائر الجديدة تعني تبنى على كل ما هو موجود اليوم. اليوم العدالة غير مستقلة، اليوم هناك فساد سياسي، فساد مالي على كل المستويات، هناك إلقاء القبض على الأشخاص دون إذن من القضاء، هناك مدرسة، هناك مستشفى، هناك كل الأمور السيئة الموجودة اليوم لازم الجزائر الجديدة تقضي عليها، ونبني هذه الجزائر الجديدة على عدالة مستقلة، على مدرسة جديدة، على ما يطالب به الشعب يوميا. ولكن بالدرجة الأولى الجزائر الجديدة لا يمكن أن تبنى إلا على الحريات العامة وحقوق الانسان والعدالة الاجتماعية. بدون حريات، بدون حقوق، بدون عدالة اجتماعية، بدون مساواة بين الرجال والنساء، لا يمكن ان تبنى الجزائر الجديده. نعم، بما أننا نبقى دائما في مجال الحقوق والحريات، بالإضافة إلى رجال الأعمال الذي تم اعتقالهم، واعتقلت وجوه سياسية مثل لويزا حنون وعلي غديري. علي غديري اللي أنت أستاذ كنت في فريقه، فريق عمله، أثناء الحملة الانتخابية الأخيرة. يعني كيفاش راك تشوف اعتقال علي غديري؟ بالنسبة لعلي غديري، أنا ما كنتش مجرد واحد من فريق علي غديري. هذا معروف عند كل الناس أنني في شهر ديسمبر جانفي تلاقيت بعلي غديري وتكلمنا في الانتخابات الرئاسية، وتقرر أنه هو يترشح، وأنا نعلن مساعدتي لترشحه وعملي خلال الحملة الانتخابية من أجل الوصول إلى رئاسة الجمهورية. المشكل ليس الوصول إلى رئاسة الجمهورية عن طريق شخص من الأشخاص، وإنما أفكار وبرامج لازم توصل لرئاسة الجمهورية من أجل التغيير. ونذكر أن ظروف ديسمبر جانفي ليست ظروف اليوم. الشعب مازال ما خرج، الشعب مازال ما تكلمش. إذا أنا قلت الحل الوحيد للحيلولة دون العهدة الخامسة لازم يكون مترشح من داخل السلطة، من داخل النظام، وهو متقاعد، نعمل معه، يمكن جدا أن يصل إلى رئاسة الجمهورية. وأنا ما كنتش مدير الحملة الانتخابية كما يقول البعض، أنا كنت منسق الحملة، لأن لكل مسألة في الحملة كاين مسؤول. المسائل المالية كاين مسؤول، المسائل الإدارية كاين مسؤول، المسائل الإعلامية كاين مسؤول، وأنا كنت منسق. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية لازم يعرفوها الناس، أنا في البداية قلت أنا نساند علي غديري، ولكن رفضت نكون لا مسؤول ولا منسق ولا أي شيء. قلت أنا نساند سياسيا، نعطيه نصائح سياسية بفضل تجربتي ونضالي، وخلال مرحلة الحملة الرسمية نمشي للمهرجانات الشعبية ونتكلم. لكن لما قالوا لي ما كان حتى واحد قادر ياخذ مهمة التنسيق، وافقت على مهمة التنسيق وكونت الفريق، ومن بينهم آيت علي لشؤون الاقتصادية، فرحات آيت علي، حميد العياشي لشؤون الإعلام وما إلى ذلك. فريق كبير يتكون من محامين، من مثقفين، من جامعيين وما إلى ذلك. إذا نتوقف عند هذه النقطة. ثم النقطة الثانية، ألقي عليه القبض، تم اعتقاله. لما تم اعتقاله أنا سمعت ككل الناس. لما اعتقلوه في الليل ومن بعد تم الإفراج عنه، رجع في اليوم التالي حتى سمعنا أنه تم إصدار أمر الحبس بالنسبة إليه. هذا كان يوم خميس. أنا في اليوم الأحد التالي أنا مشيت لمحكمة الدار البيضاء، أعلنت التوكيل نتاعي للدفاع عن علي غديري. تأسست للدفاع عن تأسست للدفاع عن علي غديري واطلعت على الملف، ومن ثم ما نقدرش نتكلم في الملف لأنني الآن تحت السر المهني. كل ما في الأمر أن تم إعلان في الصفحة الرسمية أن قضية علي غديري ما عندها حتى علاقة لا بالانتخابات ولا بالمطبوعات ولا بأي شيء. ننفي أن هذه القضية، لأن هذه ما خذيتهاش من الملف، هذه خذيتها من الموقع الرسمي، أنه هذه الأمور ما كاش. أما الأسباب الأخرى، لماذا إلقاء القبض على علي غديري، ما هي الأسباب إلى حد الآن؟ سجين رأي. نعم. هل تعتبر أن علي غديري سجين رأي؟ نعم، أنا أقول أنه سجين سياسي، هذا ما فيش كلام أنه سجين سياسي. أما باش نذكر الأسباب إلى حد الآن، النقطة الأولى أني تحت السر المهني. النقطة الثانية، اتصلت به مرة واحدة، ما اتصلتش به المرة الثانية، لأن المحامي لما يتكلم عن ملف أحد المسجونين لازم يكون بالموافقة نتاعو. احنا ماناش، المحامي ماهوش ناطق رسمي باسم مسجون. المحامي ما يقدرش يتكلم بدون إرادة المسجون. المسجون هو اللي على باله واش الأمور اللي تساعدو اللي ما تساعدوش. يتم التنسيق بين المسجون وبين الدفاع، بعد ذلك يكون ما يكون. كل ما في الأمر أن هناك استئناف لأمر الحبس، غرفة الاتهام ستنظر في هذه الاستئناف الأيام القادمة، وليكن ما يكون، والأمور ستتضح أكثر. نعم أستاذ، القضية الثانية، المرأة السياسية الثانية اللي هي رهن السجن حاليا هي لويزا حنون، رئيسة حزب أو الأمينة العامة لحزب العمال. أستاذ، أنت أحد محاميين لويزا حنون، هل تستطيع أن تقدم لنا بعض المعلومات؟ وين القضية تاعها، وين راهي لاحقة أيضا؟ المعلومات التي يمكن تقديمها هي المعلومات اللي ما تدخلش تحت غطاء السر المهني. لأن المحامي ملزم بالإصرار المهنية ككل الناس اللي يتعاملوا في إطار السير المهني. والمحامي أكثر لما تكون القضية أمام قاضي التحقيق فهي تحت السر المهني، فما بالنا إذا كانت أمام قاضي التحقيق العسكري، لأن هناك قانون الإجراءات الجزائية يشدد في هذا الموضوع، قانون العقوبات يشدد في هذا الموضوع، لكن قانون القضاء العسكري يشدد أكثر بالنسبة للسر المهني. لويزة حنون ما يمكن أن يقال أولا أنها معتقلة سياسية، أنها سجنة رأي، أن أفكار لويزة حنون معروفة عند الجميع في الجزائر وخارج الجزائر. سياسة لويزة حنون، لما نقول سياسة لويزة حنون معناه سياسة حزب لويزة حنون، حزب العمال، لأنها هي أمينة عامة وناطقة رسمية باسم هذا الحزب. إذن ما تقوله لويزة حنون هو ما يقوله الحزب، حزب العمال. إذن ما ننساش أن لويزة حنون ترشحت 3 مرات لرئاسة الجمهورية، عندها 5 عهدات برلمانية، وهي رئيسة حزب منذ 30 سنة، ومناضلة يسارية منذ أكثر من 40 سنة. إذا كان لويزة حنون ماهيش معتقلة رأي وماهيش معتقلة سياسية، شكون هو المعتقل السياسي في الجزائر؟ إذا نأكد أنها معتقلة سياسية، أنها معتقلة رأي. أنا آخر مرة شفتها كان بمكتب قاضي التحقيق العسكري في البليدة لما تم الاستجواب في الموضوع يوم 19 جوان الماضي، وما نقدرش نقول أكثر من هذا. أنت تكلمت أستاذ، يعني إحنا تلقينا المعلومة من مصادر من حزب العمال، وأنت اللي نقلت لهم المعلومة عن حالتها الصحية. لا، أنا ما نقلت حتى معلومة عن الحالة الصحية، وما ننقل حتى معلومة عن الحالة الصحية. لماذا؟ السبب بسيط جدا. الإنسان لما يكون في الحبس، أنا وقت شفتها يوم 19 جوان، من يوم 19 جوان حتى الآن ما على باليش واش صرا، وبالتالي أنا نتحفظ وما نتكلمش على صحة المحبوس. ممكن لما نشوفه في نفس اليوم نتكلم على الصحة نتاعو في نفس اليوم، أما واش صرا قبل ذلك اليوم، واش صرا بعد ذلك اليوم، ما نقدرش، لأن التصريح حول صحة محبوس مسؤولية، مهما كان الكلام اللي نقولوه احنا مسؤولين على كلامنا. وبالتالي من جهة أخرى أنا الشيء اللي في الملف والشيء اللي بيني وبين لويزة حنون المعتقلة في البليدة ما نعطي معلومات لحتى واحد باش تكون الأمور واضحة جدا. خارج الملف أستاذ، أنتم كنتوا قدمتوا طلب الإفراج المؤقت عن لويزة حنون، ومن المفروض اليوم يرجع لكم الجواب. لا؟ الإفراج، طلب الإفراج تم إيداعه يوم الأحد الماضي، لأن من حقنا بعد رفض أي طلب للإفراج بعد شهر نودع طلب آخر. إذن غرفة الاتهام في بليدة، في المجلس العسكري في بليدة، مجلس الاستئناف العسكري بالبليدة، نظر في القضية، رفعنا أمام المجلس، أمام غرفة الاتهام، غرفة الاتهام أيدت أمر الحبس. بعد ذلك قدمنا الطلب إلى حد الآن قاضي التحقيق لابد أن يختار الدفاع بالقرار اللي تاخذه، إما بالإفراج وإما برفض الإفراج. لو كان تاخذ أمر بالإفراج لويزة حنون تكون في بيتها، الأمور تكون معروفة. إلى حد الآن أنا ما تلقيت حتى تبليغ. إذا كان تم الإفراج عنها هذا هو المطلوب، وإذا كان قاضي التحقيق رفض الإفراج نقوم بإجراء الاستئناف أمام غرفة الاتهام بالمجلس، مجلس الاستئناف العسكري، ونواصل ونمشي مع القضية. أستاذ، أنت المحامي الوحيد لويزة حنون أو هناك محامين آخرين في هيئة الدفاع؟ لا، كاين محامين. وبالنسبة لعلي غديري؟ نعم، نفس الشيء، كاين محامين. نقدروا نذكروا أسماء المحامين اللي كاين في القضيتين؟ المحامي هو اللي يذكر أنه محامي علي غديري أو محامي لويزة حنون، مانيش ناطق رسمي لا باسم المحامين ولا باسم المحبوسين. أنا محامي أدافع في إطار القانون، في إطار حقوق الإنسان، في إطار واجباتي المهنية. وأنا قضية الدفاع عن المعتقلين السياسيين ومعتقلي رأي بديتها وأنا متربص قبل 40 سنة. أنا محامي متربص، محامي شاب، بديت نرافع في هذه الأمور، وإلى حد الآن كل ما يكون موقوف سجون سياسي في الجزائر أو في غير الجزائر، في أي منطقة من مناطق القبائل، إلا وأنا نتأسس باش ندافع عليه. ونقول أكثر من ذلك أن قبل أحداث أكتوبر 88 كنا 3 محامين أو 4 ندافع في مثل هذه المسائل. اليوم كاين شباب كاين محامين شبان راهم يتطوعوا يوميا، يدافعوا عن المعتقلين السياسيين يوميا، موجودين بالعشرات. ربما شاهدت اليوم كاين عشرات المحامين في محكمة سيدي محمد باش يتوكلوا، يشوفوا الملف ويدافعوا. ومن ثم أنا الآن بعد 40 سنة دفاعي يصبح شيء رمزي، لا أقل ولا أكثر. كاين شبان في الميدان وأنا دائما في الميدان، ولكن اليوم حان الوقت باش نعتمد في كل شيء على الشباب، وخاصة في أوساط المحامين، في أوساط الدفاع. ما يلزمش نبقى فقط حنا. أنا كاين محامي شاب معايا، قلت له امشي في هذه الأمور على توكيلك ورافع. لماذا؟ لأنه وصل الوقت أن نخبة أخرى بين المحامين لازم تظهر، لازم تبان. ما يلزمش ثاني حنا نطلبوا من السلطة باش تكون نخبة جديدة من الشبان باش تولى زمام الأمور، وحنا في المحامين نحتكروا هذا الميدان، ميدان الدفاع عن الحقوق والحريات. لكن نضيف كلمة فقط. نعم أستاذ، تفضل. للأسف أن بعض النقباء، نقباء المحامين، مجرد فتح قوس، اللي عندهم 20، 25، 30 سنة كنقباء، خلال 30 سنة كاين محامين شبان جدد برزوا باش يتولاو المهام، باش يكونوا في منصب النقيب. ومن ثم وصل الوقت حتى في وسط مهنة المحامين أننا المحامين المعروفين والمشهورين واللي يعرفوهم الناس أننا نفتح المجال، أننا نساعد هؤلاء، أننا نعطي استشارات لهؤلاء. لما لازم نكون في المقدمة نكون في المقدمة، أما في العمل اليومي للدفاع عن الحقوق والحريات وعن المعتقلين السياسيين ومعتقلي الرأي لازم نفتح لهم المجال باش يبرزوا ويبانوا ويحملوا المشعل في المستقبل، ويكونوا هما طليعة الدفاع، طليعة المحامين على مستوى كل وطن. أستاذ، والقضاة، أين القضاة من كل هذا؟ شفناهم كانت عندهم حركة احتجاجية في بداية ثورة الابتسامة، ثورة فبراير 2019 في الجزائر، ولكن الأشهر الأخيرة لم نعد نسمع حول القضاة. راح نجاوبك بالأمازيغية وما تطلبيش مني ترجمة، لأني عمري ما نترجم لغة وطنية لغة وطنية. اليوم المثل يقار زدوان وحرببو، حرببو ما دي فاضي الغارس ما يلحوم يتسزل 3-4 المترات هذه يغلي وتشغل دارات واليض يزم ما يلحو يزم يلحو سلاقل ويتحب سارة ويتفدى دارا. اشو سيقار يزم يقرا وين الا نرد في رايد يقضى عن الحكن، وين الا نرزت هذه يعيو تقضى عن الحو هكا. نفس الشيء حدث للقضاة في المراحل الأولى للحركة الشعبية والثورة الشعبية. شفنا احتجاجات، شفنا لقاءات، شفنا اعتصامات، شفنا تصريحات، شفنا بيانات، قال رايحين نتخلص من الوصاية ونصبح قضاة حقيقة مستقلين عن السلطة التنفيذية من جهة وعن الرؤساء وعن وزارة العدل. لكن بعد أسابيع الأمور عادت كما كانت، لا نادي القضاة سمعنا به، ولا نقابة القضاة الجديدة أو بتشكيلة جديدة سمعنا بها. كل واحد رجع لمهامه وكل واحد ينتظر. هنا ينتظر ماذا؟ هنا نفتح القوس باش نقول لك واش ينتظر. الناس تعتبر أن الثورة الشعبية هي قضية أسبوع أو أسابيع. الناس تعتبر أن استقلال القضاء يجي خلال أسبوع أو أسبوعين. الناس راهي تنتظر وقت تجي الاستقلالية حقيقة. واستقلالية القضاء ماشي اللي يطيح من السماء، ماشي الشيء اللي يجي من الشارع. استقلال القضاء لازم يجي من طرف القضاة بالدرجة الأولى، من طرف المحامين لمساعدة القضاء. وساعدنا القضاة ونساعدوهم يوميا حتى في الجلسات حتى في المحاكم باش يحصلوا على الاستقلالية نتاعهم. لكن السؤال المطروح اليوم لازم نواجهوه، هل حقيقة القضاة يطالبوا بالاستقلالية أم لا؟ هذا هو السؤال اللي لازم القضاة. أنا ننتظر من نادي القضاة ومن نقابة القضاة اليوم تقول بكل صراحة أن حقيقة القضاة راغبين في الاستقلالية تجاه السلطة التنفيذية، تجاه وزارة العدل، تجاه كل المؤسسات، تجاه كل السلطات. علاش نقول هذا الكلام؟ أستاذ، فقط نفتح قوس في نفس السياق. بعد تدخل قائد أركان الجيش أحمد قايد صالح في العديد من المرات في شؤون العدالة، وين قال أننا نطلب منها فتح قضايا ملفات، وسمى الملفات بالاسم البوشي، الخليفة وقضايا أخرى، وقال أنه نطلب من العدالة أنها تعجل في هذه الملفات. ثم قال في بيان آخر، في خطاب آخر، اخر احمد قايد صالح انه يمنح الضمانات للعداله. وفي اخر خطاب له ايضا الاسبوع الفارط توجه يعني رسالة الى القضاة. ومن جهة اخرى القضاة كانوا ردوا في بيان انه لا يوجد اي جهه، لا يتلقون الاوامر من اي جهه. هل يعتبر هذا رد او ابداء رايهم عن انهم يريدون حقا استقلاليه؟ لا، لازم نتم الفكرة لانها فكرة مهمة جدا. كاين قضاة يفضلوا يعملوا بناء على تعليمات. قال لما نطبق التعليمات، لما نفذ التعليمات، ما يكون عندي حتى مشكل، لأن الاستقلالية هي المسؤولية، والقاضي المستقل مسؤول عن أقواله وعن أفعاله وعن القرارات اللي يصدرها والأحكام اللي يصدرها. إذا كاين قضاة اللي حقيقة يحوسوا على الاستقلالية ومستقلين، لأن اليوم القاضي اللي بغى يكون مستقل راه مستقل، ما كاش اللي يتدخل في الشؤون نتاعو. كاين قضاة نعرفهم، ما كاش واحد ولا 10، كاين عشرات، ليس مع الحركة الشعبية فقط أو الثورة الشعبية. من نهار اللي بديت نمارس مهنة المحاماة الآن تقريبا 40 سنة، وكاين قضاة نزهاء عندهم كفاءة ومستقلين وما ياخذوش بالتعليمات. لا يمارس عليهم الضغط؟ لا، قضية الضغط مسألة أخرى. ما هو الضغط؟ أنا ما نلومش الإنسان اللي يمارس الضغط، أنا نمارس الإنسان اللي يقبل الضغط. كاين نظن مارتن لوثر كينغ اللي قال: لا يستطيع أحد أن يركب ظهرك إلا إذا انحنيت. اذا كان الانسان ما انحناش، ما كاش اللي يركب ظهره. اما الناس اللي يقبلوا التعليمات يعطيو لهم التعليمات، والناس اللي ما يقبلوش التعليمات ما ياخذوش التعليمات. لان واش من الضغط؟ قاضي في الجزائر او قاضي في عنابه او قاضي في الصحراء، القاضي قاضي. القاضي اللي يبقى نزيه وحور، حتى اذا كان نقلوه ما كاش مشكل، راه في ارض الجزائر. لازم يناضل، لازم يقاوم، هذا هو. اما ان القضاة يستناو من ناس اخرين باش يجيبوا لهم الاستقلاليه، هذه ما تصراش. الصحفيون خذوا الاستقلالية بفضل نضال الصحفيين، نقابة المحامين خذت الاستقلالية بفضل نضال محامين سبقونا، والمرحوم الشهيد بومنجل معروف في هذا الميدان. ومن ثم كل فئة من فئات المهنية اللي بغات تاخذ الاستقلالية لازم تناضل ولازم تصمد. هذا الجانب. الجانب الثاني، لما نقابة القضاة تقول احنا ما نقبلوا التعليمات من أي أحد، أنا نظن هذا كلام، لأن لو كانت هناك صرامة من طرف نقابة القضاة ما يقولوش ما نقبلوا تعليمات من أي أحد، يقول له نرفض من الآن فصاعدا أي جهة تعطينا التعليمات. ماشي ما نقبلهاش، نرفض باش جهة التعليمات، ونرفض أي إنسان يصرح بالتعليمات. أما الآن تصريحات هنا وهناك. مرة أخرى، أنا ما نلومش الإنسان اللي يقدم تعليمات ويقدم مثل هذه الأمور أو الأوامر، أنا نلوم الناس اللي تركع وتخضع للتعليمات، الناس اللي تركع وتخضع للأوامر. القاضي يعمل في إطار الدستور، في إطار القانون، عنده ورقة طريق هي القانون، يطبق القانون وما يهموش ما يقال هنا أو هناك. وتعرفوا قاضي في سيدي محمد في بداية الثورة الشعبية رفض إدانة شبان جابوهم له، قال إذا كان شاب كسر، حطم، حرق، سب، ضرب شرطي، أنا هنا باش نعاقبه. أما شارك في حركة شعبية سلميا أنا ما نعاقبوش. وشفتيه باللي غيروا له المنصب، تم نقله من منصب لآخر. قاضي مثل هذا ما نقدرش نقول له انه موش نزيه، ما نقدرش نقول له انه موش مستقل، ربما دفع ثمن، لكن ربما دفع ثمن، لكن الانسان ماهوش مستعد باش يدفع الثمن لازم يبقى في بيته. استاذ، مادام القضاة النزهاء معروفين كما راك تقول، اذا القضاة اللي عملوا تحت اوامر ايضا معروفين. طب منطقيا لماذا لا يتم التنديد بهم؟ لماذا لا يندد المحامين بهذه القضاة؟ لا، اولا ليس من دور المحامي ان يندد بالاشخاص. دور المحامي أننا نتعامل مع منظومة قضائية، وفي المنظومة القضائية نقول أن المنظومة القضائية كمنظومة غير مستقلة. اللي يقول لك مستقلة، نادي القضاة أو نقابة القضاة أو قاضي أو وزير العدل يقول لك القضاء مستقل، هذا يكذب عليك. كل ما في الأمر أن داخل المنظومة كاين قضاة نزهاء، أن القضاة النزهاء نشجعوهم ونساعدوهم. أما القضاة اللي قبلوا التعليمات، حنا دورنا ليس هذا. هناك سلطات أخرى، هناك مفتشية عامة للقضاء، هناك نقابة للقضاة، هناك نادي القضاة هو اللي لازم يعمل باش ينظف صفوفه، يندد بالناس اللي تقبل التعليمات ويشجع الناس اللي ما تقبلش التعليمات. كل واحد منا لازم يبقى في الدور نتاعو. نعم أستاذ، ونبقى في الدور تاع المحامين. انتم في نهاية سنة 2018 كنتوا تأسستوا، يعني كانت une grande mobilisation، تجنيد كبير للدفاع عن مجموعة صحفيين تم اعتقالهم في آن واحد، يعني صحفيين في الصحافة الإلكترونية. نذكروا على سبيل المثال عدلان ملاح، عبدو سمار، مروان بودياب وآخرون. وعلاش ما نشوفوا هذا النوع من التجنيد من طرف المحامين في هذه الفترة، فترة الثورة الشعبية هنا، ثورة الابتسامة في الجزائر؟ حقيقة كاين تجنيد بالنسبة للدفاع عن بعض الصحفيين بكيفية ربما أكثر من الكيفية الحالية، وعدد المحامين كان أكثر، لكن ما ننسوش أنه حتى اليوم كاين محامين راهم. مشيت للمؤسسه، مشيت للحبس نتاع الحراش، وجدت عشرات المحامين، الانسان ما كاش وين يوقف، وجاو كلهم باش يزوروا المعتقلين السياسيين اللي قبضوا عليهم في الجمعة ما قبل الاخيره. ولما نمشيو لمحكمة سيدي محمد كاين محامين جاو من مناطق مختلفة يتكلفوا بهؤلاء. اما العدد يزيد ينقص، نقول لك خلال مرحلة التحقيق بطبيعة الحال ما يقدرش يكون عدد كبير نتاع المحامين، لكن في مرحلة المحاكمة، إذا كانت هناك محاكمة أمام الرأي العام في جلسة علنية، ما رايحش تصوري عدد المحامين اللي رايح يجي باش يدافع عليهم، ما يبقوش عشرات، ربما نوصل لمرحلة وين الوقت ما يكفيش باش يرافعوا كل المحامين، لأن نقابة المحامين حقيقة مجندة. ما نرجعش للماضي واش صرا في الماضي، لكن اليوم المحامين راهم مجندين بغض النظر عن النقابات مجندة ولا ماهيش مجندة، اتحاد المحامين مجند ولا موش مجند، هذه مسألة تهمه، لكن المحامين كأفراد مستعدين باش يدافعوا على أي إنسان مقبوض عليه في إطار الثورة الشعبية، وكمقبوض عليه سياسيا أو كمعتقل من معتقل الرأي مهما كانت الأفعال المنسوبة إليه، لأن الأفعال المنسوبة هي أفعال سياسية لا غير. نعم، في ظل كل هذه الاعتقالات والتضييق على الحراك في الجزائر، هناك عدة مبادرات سياسية من طرف المجتمع المدني ومن طرف الطبقة السياسية. يوم 6 جويلية المقبل سوف تكون هناك ندوة وطنية بتنسيق التي ينسقها عبد العزيز الرحابي الدبلوماسي السابق. كيفاش راك تشوف هذه المبادرة وشنو هو تعليقك عليها؟ نعم، إذا كان بدينا بالمجتمع المدني عملوا ندوة وصدروا بيان. صدروا بيان وبعدهم أحزاب سياسية ديمقراطية. نبقى مع المجتمع المدني. ونبقى مع البيان إلى حد الآن. نتساءل كيف نقابات ومجتمع مدني يتلاقوا في ملتقى، وكمال الدين فخار توفى ربي يرحمه، وكان يوم اللقاء هو يوم الدفن، وكاين الناس اللي طالبوا بوقف دقيقة الصمت اللي طرحهم على روحه رفضوا، وأكثر من ذلك قال الوحدة لازم نوقف الجلسة باش نمشيو للعالية نشيعوا جنازته، رفضوا. نغلق القوس، نرجع للمبادرة الثانية، مبادرة يوم الأربعاء نتاع الأحزاب الديمقراطية وبعض الشخصيات. أنا تقدمت لي دعوة وحضرت وتناولت الكلمة، عبرت عن الموقف نتاعي. وكاين مبادرة ليوم 6، يوم 6 جويلية القادم، على باليش واش يصرى. إذا تقدر تمد لنا تقييم فقط أستاذ la rencontre، التقاء تشاوري تاع الأحزاب الديمقراطية. نعم. نهار الأربعاء كاين لقاء، كاين الممثلين أو المسؤولين تاع الأحزاب تناولوا الكلمة، وكاين الشخصيات اللي حضرت تناولت الكلمة بصفة عامة. أن تم الاتفاق أولا على مرحلة انتقالية، أنه لا بد من مرحلة انتقالية. اثنين، تم الاتفاق على أنه لا بد من جمعية تأسيسية، وأن الانتخابات الرئاسية تجي فيما بعد. هذه حوصلت اللقاء، وأنا حضرت اللقاء واستجبت لدعوة، وأبقى أعمل مع الديمقراطيين كأحزاب، كمجتمع مدني، كشخصيات، كأفراد، وين حيثما كاين مبادرة من أجل الديمقراطية أنا نوافق ونكون في الوسط. هذا فيما يخص البيان اللي نشروه في نهاية. نعم، هذا هو البيان يتلخص في نهاية الأمور، ما ندخلش في التفاصيل. مادام تحدثنا على الجانب تاع الحريات والحقوق عند المجتمع المدني، أرى أنه من الواجب أيضا أن نقول أنه في بيان الأحزاب الديمقراطية طالب بالإفراج عن جميع المعتقلين السياسيين. كان فيه شروط. هو الإفراج عن قال الإفراج عن جميع الموقوفين السياسيين أو عن جميع المعتقلين السياسيين، وكذلك صيانة وضمان الحريات. إذن كل هذا يدخل ضمن ما يطالب به الديمقراطيون كلاسيكيا، يعني دائما طالب الديمقراطيين هو هذا. أما الآن إذا كان بغيتي الموقف نتاعي. قبل ما نوصل اجتماع يوم 6 القادم. الموقف نتاعي، انا قدمت عده مبادرات، لكن المبادرة الاخيرة وين قلت كاين اللي نادي برئاسة جماعية لفترة انتقاليه، كاين اللي فضل مجلس تاسيسي ثم نذهب للانتخابات، وانا حاولت نجمع بين المطلبين او بين الاقتراحين. قلت ولم لا نعمل رئاسة جماعيه، في نفس الوقت هذه الرئاسة تشكل حكومه، في نفس الوقت يتم انتخاب وفقا للقوانين الجديدة اللي تسنها الحكومة الجديدة ووفقا للجنة مراقبة، وليس فقط مراقبات والإشراف، لجنة الانتخابات من البداية للنهاية. بعد ذلك نمشي للجمعية التأسيسية. لما تنتخب الجمعية التأسيسية، كل السلطات تسلم للجمعية التأسيسية، هي اللي تعين رئيس لمرحلة انتقالية أو مجموعة، هي اللي تعين الحكومة. بعد ما نوصل لدستور توافقي عن طريق الجمعية التأسيسية، يتم انتخاب رئيس جديد وفقا للدستور الجديد، ويتم انتخاب مجلس وطني جديد وفقا للدستور الجديد. هذا هو اقتراح نتاعي، لكن اليوم المشكل وراء هذه هي المبادرة نتاعي. لكن المشكل اليوم، أنا نظن المشكل لازم نعمق شوية النقاش ولازم نفكر أكثر، لأن الثورة الشعبية عندها أكثر من 4 شهور. تعميق التفكير كيف يكون؟ الآن صباح المشكل ماهوش وقت تكون الانتخابات الرئاسية، المشكل ماهوش هنا، تكون بعد 6 شهور، تكون بعد عام. المشكل في الضمانات. اليوم أنا ننادي بشيء واضح كل وضوح، كل الناس لازم تسمعوا ولازم تفهموا. الضمانات تمر عن طريق ميثاق الحقوق والحريات. قبل أي انتخاب، قبل أي دستور، قبل أي مبادرة أخرى، إذا كان ما عندناش ميثاق يتم الاتفاق حوله، حول ضمان جميع الحقوق، جميع الحريات والعدالة الاجتماعية، اللي لما يكون دستور جديد تصبح جزء من الدستور. هذا هو المعمول به مثلا في كندا. تشوفي الاخر واش اسمه، ميثاق الحريات في كندا ملحق بالدستور وهو الجزء الاول في الدستور. لكن الميثاق معناه غدوه الرئيس الجديد هو اللي يبادر بالدستور ام جمعية تاسيسيه، ما يلزمش يخرجوا من الميثاق، ما يلزمش يجيبوا حاجة جديدة او حاجة تخرق ميثاق الحريات والحقوق. غدوة رئيس الجمهورية عنده الأغلبية، عنده 51%، عنده 99%، ما يلزمش يخرج من الميثاق لأنه عنده الأغلبية. الحزب اللي عنده الأغلبية في المجلس الوطني ما يلزمش يحكم كما يحب. هذا الميثاق هو ورقة الطريق للسلطة، للرئيس، للحكومة. بعد ما اتفق ويتم انتخاب الرئيس وفقا للميثاق ويحترم هذا الميثاق، والشعب لازم يعطي لنفسه حق، إذا كان أي رئيس أو أي حكومة ما تحترمش الميثاق، الشعب يعطي لنفسه حق الخروج إلى الشارع من جديد ويعتصم ويطالب برحيل الرئيس أو رحيل الحكومة أو حل المجلس الوطني. إذا كان ما عندناش ميثاق، معليش بعد 6 شهور، ممكن بعد عام، يجي رئيس جديد يحس انه منتخب من طرف الشعب بعد حركة شعبية واسعه، يقول انا عندي شرعية شعبيه، وراح يتسلط كما يحب ويحكم كما يحب ويخلق ربما نظام جديد لكن على نفس الاسس، نظام انتهاك الحريات، انتهاك الحقوق، نظام التسلط. ومن ثم اذا كان ما عندناش ميثاق اللي يحمينا ويحمي حريتنا كمواطنين ويحمي مستقبل الاجيال، الانتخابات تكون بعد 6 شهور، تكون بعد عام، ما عندها حتى معنى، ما عندها حتى قيمه. لماذا؟ لان كاين الناس اللي يفكروا في المستقبل وفي الأجيال وفي الحريات وفي الحقوق، كاين الناس اللي يفكروا في السلطة. الناس اللي تتكلم فقط عن الانتخابات معناه أنها تتفكر في السلطة، كيما كيفاش تبقى في السلطة وإما كيفاش توصل للسلطة. كاين اللي يقول له ما الفرق بين رجل الدولة والرجل السياسي؟ فرق بسيط جدا، الرجل السياسي ينظر للانتخابات القادمة ورجل الدولة ينظر للأجيال القادمة. علينا باش نشوفوا الأجيال القادمة، ما نشوفوش الانتخابات القادمة، لأن الانتخابات تختزل فقط في السلطة، شكون يدي السلطة، لا أقل ولا أكثر. رأيك في اجتماع يوم 6 جويلية؟ يوم 6، أنا لحد الآن ما قدموليش دعوة، هذه النقطة الأولى. يقول له اجتماع المعارضة، ما شفتش جدول الأعمال، ما شفتش الشيء اللي رايحين يتداولوا حوله، يتكلموا حوله، ومن ثم لازم نتريث وننتظر وما نسجلش احكام مسبقه. لكن ما نظنش ان اجتماع راح يحل الازمة او ان مجموعة من الناس راح تحل الازمه، اذا كان ما كاش تضافر كل الجهود. في كل المهن، في الجامعة عن طريق الطلبة، عن طريق الأساتذة، في المستشفيات. أنا دائما نقول في القرى، في المدن، في الأوساط الشعبية، لازم كل الناس تشارك. حقيقة النخبة لازم تقوم بعمل، لكن لازم نتصارحوا. النخبة اللي رانا نتكلم عليها، واش من المبادرة اللي قامت بها؟ واش ما هو إنتاجها الفكري؟ ما هو إنتاجها السياسي؟ ما هو إنتاجها الموضوعي من نهار انطلقت الحركة الشعبية حتى اليوم؟ لأن ما يكفيش الإنسان قال أنا مشيت لساحة أودا ولا مشيت الآخر واش اسمه البريد المركزي. نعم، مشينا لساحة أودا ومشينا للبريد المركزي ومشينا للمناطق الأخرى، شاركنا في المسيرات والمظاهرات، لكن نظن بالنسبة للنخبة هذا ما يكفيش. النخبة لازم تشارك في الميدان حقيقة، لازم تشارك في التفكير، تشارك في الإنتاج، تقدم حلول، تقترح حلول. والحلول ما تشي شرط رايحين يقبلوها ما يقبلوهاش. إذا كان شفنا أن الحل هذا هو لازم نقدموه ونتحمل المسؤولية، وربما نتعرض لانتقادات. وأنا لما قدمت ورقة طريق وقدمت حلول تعرضت لانتقادات كثيرة. اللي تعرضت ليه أنك تكلمت على الأقليات. نعم. أستاذ، أولا تعرضت لانتقادات كثيرة عن طريق وسائل الاتصال الاجتماعي، لأن الناس تتمسك بشيء، تعمل تعليق قبل ما تقراه. الناس تكلموا على الفيدرالية، انتقدوني على النظام الفيدرالي، ما على بالهمش واش قلت أنا على النظام الفيدرالي، وما على بالهمش واش هو النظام الفيدرالي. بينما النقاش مفتوح عن تنظيم المجتمع، ما كاش محرمات، ما دامت الوسائل سلمية. كل مواطن جزائري عنده حق يقترح كيفاش تكون الجزائر في المستقبل، موحدة، فيدرالية، لا مركزية، كل واحد عنده حق، ما دام الكلمة الأخيرة، إذا كان آمنا أن الكلمة الأخيرة ترجع للشعب، والشعب ما يقبلش أي شيء. الانتقاد الثاني بصفة خاصة هو مشكل الأقليات. أنا قلت أنه لابد من ميثاق يحمي الحريات، حقوق الإنسان، العدالة الاجتماعية، المساواة بين الرجال والنساء، ميثاق يضمن حقوق الأقليات. والناس مشوا مباشرة أن الأقلية هما القبائل، أقلية القبائلية، بينما الأمازيغ اليوم أو القبائل اليوم ما يمثلوش أقلية في الجزائر، بل يمثلوا الأغلبية، بل أقول نمثلوا الأغلبية، نمثلوا الأغلبية المطلقة في الجزائر. بالأقليات أستاذ؟ كاين عدة أقليات. أولا بالنسبة للأقليات الأيديولوجية، كاين أقليات الناس في اليسار عندها أيديولوجيا، من حقها أن تبقى، من حقها أن تتعبر، من حقها تنظم نفسها، من حقها يكون عندها أحزاب، جمعيات وما إلى ذلك. لأن رانا نسمعوا الآن واش راهم يتكلموا على الشيوعيين والحركة الشيوعية. أقلية من حقها، مواطنين جزائريين من حقهم ينظموا نفوسهم، من حق أي أقلية أيديولوجية تنظم نفسها. ثم من حق الأقلية السياسية. ما هي الأقلية السياسية؟ تكون انتخابات في المستقبل، تكون أغلبية رئاسية وبرلمانية اللي تأخذ أكثر من 51%، 51 فما أكثر، وتكون الناس اللي ما تحصلش على الأغلبية تكون في المعارضة. هذه نسمي لها أقلية برلمانية وأقلية رئاسية وأقلية سياسية. لازم تكون عندها حقوق، ماشي باسم أن فلان حصل على الأغلبية وأصبح رئيس الجمهورية، أو الحزب الفلاني أو مجموعة من الأحزاب حصلت على الأغلبية في البرلمان تتسلط كما تحب، تحكم كما تحب. الحقوق ما يلزمش تتمس مهما كانت الأغلبية، وإلا اللي يجي يحكم يمس بالأقليات. إذن أقلية أيديولوجية، أقلية سياسية، دينية، أقليات دينية، أقليات مذهبية. بأي حق جزائري، أغلبية الجزائريين المسلمين، بأي حق جزائري ما عندوش حق يكون مسيحي؟ بأي حق جزائري ما عندوش حق يكون يهودي؟ بأي حق جزائري ما عندوش حق يكون ملحد؟ هذا حقه، هذا بينه وبين الله. السلطة ما يلزمش تتدخل فيه، المجتمع ما يلزمش يتدخل فيه. وإحنا عارفين أن الأغلبية الساحقة مسلمين، ما كان حتى مشكل. ومن ثم الأقليات المذهبية والأخلاقيات الدينية من حقها في الوجود، ومن حقها في التعبير عن كل شؤونها ومصالحها وهمومها. لازم الدستور يحميها، لازم الميثاق يحميها، لازم نحميها. تبقى الآن الأقليات المذهبية. حنا يقول له حنا في الجزائر مالكيين وحنا سنيين. إن كان في الجزائر شيعة وراه المشكل، نسمع من الصباح لليل حملة التشييع. إنسان بغى يكون شيعي هذا حقه، السلطة ما عندها حتى دخل، الدولة ما عندها حتى دخل، لأن ربي ما وصى حتى واحد. شكون يكون شيعي، شكون يكون غير شيعي، شكون يكون سني، شكون يكون كذا. احنا عشنا ايضا مشكل الاحمدية في الجزائر. كاين، لا ما عشناش المشكل، كاين اقليات اذا كانت مشكل، مانيش عارف اذا كان مشكل ولا ماشي مشكل. المشكل انهم تم عقابهم وتم سجنهم استاذ، هذا هو المشكل. نعم، هذا هو معناه الاقليات تعرضت للسجن. اذا المشكل راه عند الاخرين ماهوش عندنا. بالنسبة لنا احنا ما كان حتى مشكل الاقليات، نعترف بكل الاقليات. وتجي الان اقلية اخرى معروفة في الجزائر هي الاقلية الاباضيه، مزاب. انا نعرف منطقة بني مزاب، نعرف غردايه، نعرف بني يزقن، وكنت نمشي لما كان فخار على قيد الحياة ربي يرحمه، هو اللي كان يمثل FFS في المنطقة، هو اللي كان يمثل رابطة حقوق الإنسان في المنطقة. كنت نمشي ونحضر لقاءات معاهم ونحضر مدة محاضرات، وراهي موجودة ومسجلة وراهي في الآخر اسمه في اليوتيوب، اللي حاب يطلع عليها يطلع عليها. نتكلم في أمور، واطلعت في عين المكان أن الأقلية الإباضية الإدارة مسيطرة عليها. نقول بكل بساطة أن الإدارة كانت تسيطر وتبحث عن الناس اللي يساعدوها من أجل الضغط على الأقلية الإباضية، بينما الأقلية الإباضية معروفة في التاريخ أنها أقلية مسالمة. الإباضيين مسالمين، الإباضيين يبحثوا فقط عن حقوقهم. مزاب الناس خدامة كما يقولوا بالدارجة، صبتي مزابي عاطل عن العمل، صبتي مزابي قاعد في الطريق ما عندوش خدمة، صبتي مزابي يتسول في الطريق. علاش؟ لأنهم خدامة، لأنهم الناس اللي تخدم، الناس اللي تامن بقيمة اسمها قيمة العمل، والعمل فضيلة من الفضائل. ومن ثم لازم حقوق الأقليات ما تتهضمش. أما الناس اللي مشوا مباشرة قال الأقلية يقصد القبايل، وحتى كتب واحد قال أنا قبيلي ما نحش أنني أقلية، نقول له أنت قبيلي مرحبا بك، تحس روحك أقلية أغلبية، هذه مسألة تهمك ما تهم حتى واحد. لكن احنا الشيء اللي يهمنا أن احترام كل الأقليات. والآن في وسط مجتمع أمازيغي، الثقافة الأمازيغية، ممكن العنصر العربي يصبح في المستقبل أقلية، لازم ندافع عليه. اللي راه عربي من حقه يكون عربي، مزابي مزابي. لكن المشكل ماهوش في الأقليات الإثنية، أقلية ثقافية لغوية دينية مذهبية. من ثم أرجو أن الناس قبل ما تعلق، قبل ما تبدأ تسب، قبل ما تعارض، أقل شيء واحد تقرأ واش كتبت، تسمع التصريحات نتاعي، وبالدرجة الأولى تطلع على الموضوع اللي تكلمت فيه، ثم نتناقش. وانا نتمنى هذا الناس يجيو نتناقشوا هنا امامك، امام الناس، امام الكاميرا، ما يجيوش مغطين وجوههم يكتبوا في فيسبوك فلان كذا وفلان كذا. يجيو نتواجهوا، سواء خبراء في القانون الدستوري او خبراء في اي شيء، نتلاقاو في امام القنوات، امامكم، ولما لا تقدر تقدمي دعوة لهذا الناس، قدمي لهم دعوة. أنا موجود في كل نقاش باش نتكلم حول الأقليات، ونتكلم حول المقصود، ونتكلم حول الحريات، ونتكلم حول الميثاق اللي راني نادي به وهدف هذا الميثاق. شكرا أستاذ ثنمير، لحقت الفكرة. شكرا على قبول الدعوة، شكرا على استجابتك معنا. شكرا متتبعي راديو ام. كان معنا الرجل السياسي مناضل حقوق الانسان والمحامي مقران ايت العربي في Offshore اليوم. انتظرونا في اعداد اخرى على radio-26m.net. الى اللقاء. Pour bien s'entendre, il faut bien s'écouter. Rendez-vous sur M, la petite radio du Grand Maghreb.